بس بص احنا ده القديم اهو. بص قرب بص ده القديم واسع قوي اهو. طبعا احنا قلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع عمرة جديدة مكنة 2014. المكنة دي لسه عاملة عرض 2015 2015 يعني فيها دلوقتي بتاع امبير بنزين ماشي. 2015 غلطنا احنا. لسه عاملة عمرة جايبين راس جديدة وكانت زيت لسه ما كملتش يعني. احنا هنفك وهنشوف الدنيا فيها ايه. استنوني وارجع لكم. رجعنا لكم تاني. بص البست من القديم. احنا اول حاجه لقينا الشمبر ده الفتحات بتاعت الزيت، شمبر الزيت الاتنين ايه وش بعض يعني تاكل زيت على طول. بس بص احنا ده القديم اهو. بص قرب بص ده القديم واسع قوي اهو. طبعا احنا قلنا نجيب ايه المهلي اهو. بستم جديد بس حطيناه لقيناه برضو في لقه، بس لقه بسيطه بص مش زي التاني. بس الشمبر احنا قسناه، جبنا الشمبر قد كده، جبنا الشمبر اهو ودخلناه هنا اهو. الشمبر الجديد بص كده قرب بص الفتحه اهي اسنانه. هنجيب ال 15 اهو. قرب بص رقم 15 اهو. شايف رقم رقم ال 15 مش جاي. طب بص هنا 15 ده بص جاي بالظبط اهو. بص 15 بص يعني الشمبر مقفول كويس عن البست اهو. احنا بص هنقفل الشمبر. طبعا احنا هنوريكم اهو الشمبر. احنا ورينا لكم قبل كده وهنشرح لكم من جديد. بص بتاع السوسته ده الام. بص بيبقى فيه اتش اهو وفي قفله ام اهي. الام دي هتبقى من تحت اهو. الشمبرين اهو زي ما انا برضو وريتكم قبل كده اهو. واحد هنا اهو قرب بص لي انا قرب اهو. بص اهو والتاني عكسه اهو. التاني بقى الميكانيكي التاني كان عامل الاتنين قصاد بعض هنا اهو كده. ادي الموبايل كان عامل الاتنين قصاد بعض كده عشان كده كانت زيت. لا هو بيبقى عكسه اهو. دي الناحيه دي ودي الناحيه دي. بص اهو. هنيجي بقى للتاني 2 برضو الكتابة برضو من فوق اهي. بص الكتابة من فوق اهي 2 ده هنجيبه هنا كده اهو. والتاني ال1 كتابة من فوق اهي هنجيبه هنا اهو.
اهو كده انت شفت اهو البستم اهو. تعال بقى قرب بص اهو عشان تحطه عندك في البستم اهو. بص بتعمل كده اهو، خليك بقى مركز اهو اهو. اهو كده بقى ايه، هنديله شويه زيت. هات ازازه زيت، هنديله شويه زيت هنا اهو كده وهنلين بيه. افتح افتح، هات وهات شويه صغيرين امسك. طبعا ده زيت مش وسخ قوي يعني، نضيف. بص يا ابن الجزمة. افتح الازازه، افتح لك الازازه. افتح بص شفت الزيت؟ الزيت بص اهو بيلمع، هو مش وسخ قوي يعني. احنا بس ايه، احنا نلين بس بنعمل بيه بس، وتقيل اهو يعني الشمبر ماسك حلو. هتجيب بس ايه الاسطوبه بسم الله. يا صباح الخير. كده احنا وريناكم الشمبر بيركب ازاي. طبعا انت دلوقتي احنا هنقفل نص طقم جوان وهنقفل، واما نيجي ندور هبقى ارجع لكم ان شاء الله. استنى ورجعنا. يلا يا ارفع فوق ايديك فوق. هنقفل بقى ونرجع لكم ان شاء الله. ورجعنا لكم، احنا كده خلصنا العمره. والصوت اللي انتوا سامعينه ده من بص الفايز اهو. نحط بص الفايز اهو. كده احنا خلصنا كده الحمد لله. طبعا صلوا على الحبيب عشان قلبك كتير. وطبعا اهم حاجه عزيزه، بص على عزيزه، عزيزه دي اهم حاجه. خلاص بقى يا عم، هي هتاخد احنا لسه يعني، بس يعني اهم حاجه يعني، وهاتوا لنا اسم ده واكتبوا لنا يعني. اهم حاجه صلي على الحبيب عشان قلبك كتير. واهم حاجه تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.